بكم سيداتي وصفه جديده من وصفات حوريه. فاليوم غنشوف واحد لو كيك اللي غيكون بالاجاص. غادي نقدموه على شكل اموندين اللي كنديروا باللوز، لا طارت اموندين او بواري واللوز، فهو غادي يكون على شكل كيك. فبالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 2 ديال البيضات، 100 غرام ديال سنيده، 2 ديال الخمارات، 120 غرام ديال الزبده اللي ذوبنا من قبل، كاس ديال الحليب، ساشي ديال الفاني. هذا غنديروه حتى الاخر، غنديروه فوق البعويد منين نحطوه فوق الخليط ديال العجين. غنحتاجو لوز إيفيلي. بالنسبه للبعويد غادي نحتاجو 3 ديال البعويدات اللي قسمتهم على 2 من قبل وحيدنا لهم القلب ديالهم، واحد كاس حتى الكاس لاروب ديال سنيده، وكاس ديال الماء. هادو بالنسبه للاجاص غادي نديروهم فوق العافيه باش يرطب لنا شويه وتكراميليزا. وغنحتاجو 200 غرام ديال لافارين. غادي ندوزو لطريقه التحضير.
لو كيك ديالنا سيداتي كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. ها هو بعد ما خرجنا من الفران كندهنوه بشويه ديال الناباج وكنقدموه مع كاس ديال القهوه، كاس ديال الحليب، اتاي، كيف ما نتوما بغيتو. انا غنقطعها لكم باش نشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. الكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل سيداتي. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. ما تنساوش تابوناو على لاشين يوتيوب، والى حلقه مقبله ان شاء الله.